صباح الخير يا جماعة، عاملين ايه؟ قفشت نفسي مع حتة شعور كده غريب. يعني تقريبا ممكن ما يكونش عدى عليا قبل كده، او لو عدى عليا قبل كده بس مش بنفس الشكل ده بصراحة. كانت عندي بنوتة على الانستجرام، بنت أمورة جدا، بس هي بتسافر دول كتير جدا، وانا ده حلمي ان انا اسافر دول كتير خالص. فكنت كل ما ادخل على الاكونت بتاعها او كل ما افتح الانستجرام لازم اصلا ادخل صفحتها اشوفها راحت فين، اكلت ايه النهارده، طب سافرت ايه المكان التاني، وخصوصا لو بلد انا بحبها وعارفه فيها اماكن كتير جدا. فبدأ يتكرر اني اعمل ده كل يوم كل يوم كل يوم، لحد ما وصلت في وقت انا بدأت اقارن حياتها بحياتي. ودي من اكتر الحاجات اللي خلتني مش راضية عن نفسي، مش راضية عن حياتي، مش راضية عن بلدي. لحد في يوم كده فضلت اصلي بقول له يا رب، يعني انا احلامي بعيده قوي للدرجه دي ولا ايه، ولا هي مش مناسبه ليا اصلا، ولا هي مش ليا اساسا. فقلت له يا رب، انا اديلي كتير بحاول احوش بس لسفريه واحده علشان اسافر، وبرضه مش عارفه اسافر. لحد ما قررت ان انا هعمل انفولو للبنوته دي، مش عشان هي وحشه ولا حياتها احسن من حياتي، لا طبعا. بس حسيت اني انا بشوف الاكونت ده علشان ان انا عايزه اقارن نفسي بيها، او ان انا بدات ابص لحياتها ان هي حياتها واو وانا حياتي ما فيهاش اي حاجه خالص. كل ما بقى بكتب امتنان لربنا او باجي في اخر اليوم بكتب حاجات حلوه حصلت في يومي، بسيبها فاضيه. مش عندي اي حاجه ممتنيه ليها، مش عندي اي حاجه مبسوطه منها، مش عندي اي حاجه حاسه ان ربنا كرمني بيها، مع ان ده مش الواضح اصلا، او مش دي الحقيقه اصلا يعني تماما. بس لما قعدت مع نفسي كده وفكرت شويه، فكرت انه ربنا حب يكرم البنوته دي. ممكن تكون تعبت في حياتها، ممكن تكون شافت حاجات كتيره مش افضل حاجه في حياتها، فربنا حب يكرمها. او ممكن تكون هي تعبت كتير خالص من ورا الشاشه اللي احنا مش شايفينها. انا بس شايفه السفريات الواو اللي هي بتسافرها، لكن انا مش شايفه التعب والمجهود اللي هي بتقدمه قبل كل سفريه في حياتها. فاللي انا عايزه اقوله من القصه دي انه، او اللي انا اتعلمته من القصه دي، انه ما تقارنش نفسك بحد. انت مش عارف الشخص اللي قدامك، كل حد فينا عنده قصة مختلفة عن التاني، كل حد فينا عنده حكاية مختلفة عن الطرف التاني. فركز في حياتك انت وبس، ما تركز مع حياة الناس التانية. انا وانت مش بنشوف غير مرحلة من مراحل كتير قوي في حياة الشخص ده.